صباحكم بالخير. اننا في يوم عاشوراء، يوم الاثنين، الناس كل صايمه، قال ما شوية ما كانش حركة، c'est un jour férié. تنقلنا الى الملعب الساعة راهي 10 صباحا قبل مباراة دربي مع اتحاد عنابه. مباراة اليوم كل الانصار ينتظرون فيها. احنا جينا لقينا رجال الخفاء وعلى راسهم محمد ابراهيميه المدعوري هنا مع فرقه من الانصار. جاوا صباح بكري منذ 5 صباحا وهم يحضرون خاصة في les banderoles، وقالوا للإدارة باللي nous allons faire une grande surprise باش نتفكروا ايامات زمان للترجي ونعودوا الى الترجي الماضي. خويا جمالك تشوف les banderoles جاوا صباح بكري علقوهم، Forza escadron noir، وديما الشيء اللي قامت به الإدارة وعلى رأسها منيعي طارق أمين، الأستاذ كفيفية، سميري صالحي، نبيل خلوجي، عبد الله بومعزة، سليمان العفيفي، دون أن ننسى عمار بيلا ورجال الخفاء محمد الري، كل الناس اللي واقفين وساهرين. هاو هنا باش تعرف الناس l'escadron noir de Guelma، notre histoire c'est toujours une légende. خويا جمال، ركزت الادارة ان كره القدم هي رياضة واخلاق ومتعه. le football à Guelma c'est un moteur، هو محرك الى التربية. حنا جينا درنا هذا تسمى نجموا نلوحوا في لقاء خاص اللي درناه مع كردوسي، c'est les coulisses de notre page. وحنا ديما نتواصلوا معاكم، ديما نقول لكم cliquez j'aime sur la page officielle de l'escadron، c'est la seule page crédible qui de cette page exclusivité. الشباب الشباب sont toujours avec مهند ultra. Ultra c'est une histoire تاع ال ultra، اللي ال ultra ماهيش مع الادارة، لكن ال ultra قالما c'est une exception. يا خيروا هذا الفراج، داروا الحبال، داروا قاعدين هاك تشوفوا فيه les préparés، داروا واحد العفسة ما نعرفوهاش، مش حابين يفسحوا عليها، قال لك حتى نشوفوها في اثناء المباراة. هاكي ال banderole تاعهم طايشين تما. تنقلوا في حوالي 30 بلاصة، نعرفوهم هذوما الناشطين، جاو الصباح جابوا les banderoles de 50 متر 310. انا هنا قاعدين تشوفوا فيهم باش يخدموا، هذا كل تحت انظار الاستاذ كفيفيه، يعني ديما واقف مع هؤلاء الانصار، دون ان ننسى البارح بالك نسيتو خويا عمار سيافي، ديما ناشط رجل خفاء مع محمد ابراهيميه، مع العفيفي سليمان، مع عبد الله بن معزة صالحي، كل هؤلاء دون ان ننسى الاداري جبار وراء كاميرا شباب رشود حسام زواره، هؤلاء رجال المراجع المخلصين، c'est nouvelle génération ديما نقولوها. معنا هذا النصر ديما يتلقب مع الفريق، ديما محبوب الفريق، وين الكحله ديما. ديما الكحله، ديما الترجي. واش تقول اليوم في المباراة اليوم؟ نربحوا 3-0. هذا المناصر الوفي قال لك نربحوا 3-0. كما قاعدين تشوفوا حنا نزربوا لان الوقت ما عندناش باش نعقبوا هاد la vidéo avant le match ان شاء الله. donc نتريتيوها ونعقبوها بخبره وحنكه جمال رشود وبلال. معنا سيد المدير الملعب هو هنا معنا، يعني كل الناس مجندين من اجل الترجي، وديما نقولوها ونعاودوها، شبان تاعنا محبي الانصار ال ultra تنقلوا من 5 الصباح لقاو تسهيلات مع هنا العمال تاع الملعب اللي نشكروهم ديما واقفين مع الترجي، لان الترجي قالما هو امتداد، هو تاريخ، فريق مجاهدين، فريق شهداء. ومعنا يعني génération اللي قاعدين تشوفوا فيها ال ultra، c'est pas ال ultra اللي الناس تعرفها، ال ultra ديما اولاد متربيين، اولاد متخلقين من عائلات. ونزيد نكررها ونعاودها، سي حميد بن يوب مدير الملعب راه واقف معنا هنا ومدلنا كل المساعدات. الشباب هم هنا قاعدين مكبين، قاعدين يخدموا في grand banderole كيما كنت نقول 50 mètres sur 10، داروا لنا surprise، حنا ما جينيوهمش باش ما نشوفوش قاعدين يخدموا، قال لك نخليوها surprise حتى نشوفوها في الصاد. خويا روح قول لنا كلمة للصفحه الرسمية، قدم نفسك وقول لنا، اعطينا كلمة للصفحه الرسمية. السلام عليكم، كيما قالك محمد، مناصر وفي ترجي قالما، بربي اليوم la victoire. شفناك كبير بالطنبور. ولازم انت هو اللي تضرب طنبور. جيب لنا الطنبور ودير لنا لقطة بالطنبور من تم بعد وحنا نصوروك من هنا. جيب الماء، روح الماء. هذا واصل معكم، هم من انصار الاوفياء تاع l'Ultra، وعدونا باش يهزونا غنايا. هم زادوا جاو صحابهم جابوا لهم الماء. هذوما ما يستناو حتى واحد يعاونهم كلش. هاك تشوف يعني نصروا في الفريق. Bon، باش ما نطولوش عليكم، نعقبوا لكم vidéo avant le match. كونوا اوفياء، تابعونا باش تكبر العائلة تاعنا. يعطيك الصحة كيما قال. هاكم قاعدين تشوفوا هاو الشباب، هؤلاء أنصار يعني أوفياء صح للفريق، ووجهوا لكم تحية. حنا نقول لكم تابعونا، on vous donne l'exclusivité, la rapidité. Notre page, c'est la seule page crédible et officielle qui parle au nom de l'association, au nom de الفريق. كل ما توجدوه في الصفحة هو منقول عبر الرئيس أو النائب أو الأعضاء. تبعونا، cliquez j'aime، partagez nos vidéos، بيكم انتم تكبر العائلة تاعنا. كونوا اوفياء للصفحه، ننقل لكم الخبر من عين المكان. الروج يشوف الدواد يدرك يعمر هون الدواد هو. وقاعدين نشوفوا هنا سي جمال محافظ الشرطة سي نوارد، وقاعد في حوار مع كيفية ومع مدير الملعب، لان مباراة يعني حساسة لها طابع derby، c'est derby deux اتحاد عنابه يعني كل الانظار ان شاء الله راح توجه الى الملعب ابتداء من الساعة 2. المباراة تبدا على 3، ولكن على 2 توافدوا الى الملعب وناصروا الفريق الى اخر لحظة ان شاء الله. استوديو اينو présente.